نورت فلسطين ونورت القدس بوجودك يابا. منورة بيكم يابا. على قبة الصخرة يابا زي الذهب، شمسين بالدنيا، شمس بالسماء وهي على الأرض. معقول؟ 5 سنوات ما اشوفك؟ اخ اشتقت لغرفتي، اشتقت للبيت. قل لي كيف امي؟ كيف لين؟ كيف محمد؟ عم محمد والله اشتقت له، طلع له شوارب. هذا الطريق مسكرينه. اسمع، مش امك صارت شايفت لك اكثر من 10 بنات عشان تجوزك؟ انا بايش وانت بايش يابا؟ غرفتي زي ما هي. كلهم اشتاقوا لك يابا.